اول شيء شنو؟ الجنطة. يلا. هاي جنطتي. هاي جنطتها، والله كلش حلوة جنطتها، جنطتها كلش حلوة. حتى بيها هواي جنوط، شوف كيف. الورا سدريه. صدرية. طلع سدريتك وقميصك. هاي صدريتي. طبعا هنا زي مالتهم يريدون سدريه رصاصيه وقميص وردي، وهاي السدريه مالتها. يلا القميص، وهذا القميص مالتها الوردي. بعد طلع الحذاء. هذا. هذا مال زنوبه ولا مالتك؟ مالتي. وهذا تكرمون الحذاء مال زهراء. طلع الثاني شو؟ لا مالتها والله كلش حلو، يعني الفكرة مالته كلش حلوة. حجاب الامير. أيوة، باقي. ما مفتوح أصلاً. هسه بقى عندنا مالات زنوبه، زنوبه ما.